السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد في الفيديو رقم 21 من الحصص التطبيقيه ديالنا. اليوم ان شاء الله غادي نصوبوا جوج ديال لي زاباراي، نصوبوا كريم انجليز كلاسيك. لوبجيكتيف ديالها باش نحصلوا على واحد لاموس، وابخي غنصوبوا واحد كريم سيترون، وغادي نديروا لهم واحد المريج. دونك نحصلوا على واحد لونترومي غلاسي سيترونيل. دونك غيكون اباز واحد باراي سيترون مع بسكوي. حنا غادي نديروا بسكوي برونيز مع واحد لو كروسيون شوكولا ان شاء الله. دونك نبداو على بركه الله. بالنسبه لا كريم انجليز غنبداو بلا كريم انجليز ديالنا. دونك غادي نحتاجوا نص لتر ديال الحليب، 120 غرام ديال السكر سمول، عندنا 6 ديال الصفر ديال البيض، عندنا 6 ديال ورقات الجيلاتين، عندنا 2 ساشي ديال الفاني. دونك بالنسبه لا تكنيك دو بريباراسيون غنديروا السكر فاني مع الحليب ديالنا دونك à l'ébullition. Voilà. En même temps غادي نحاولوا نبلونشيو السكر ديالنا مع لي جون دوف. دونك ملي تنقولوا بلونشيغ لاباراي هي المقصود بها تنخدموا هاد الجون دوف، هذا اللون ديالو صفر. دونك تنبقاو نخدموا مزيان حتى كيعطينا واحد لاكولور بيضاء. دائما الحليب ليبيليسيون. دونك كويسون ديال لا كريم انجليز اولا كيفاش اون بو كونترولي لا كويسون، يعني كومون بو كونترولي لا كويسون ديال لا كريم انجليز. دونك نقدروا نستعملوا دو ميثود، دونك سوا سوبجيكتيف اولا اوبجيكتيف. ملي تنقولوا اوبجيكتيف سا فودير لا دوري اولا الترمومتر. دونك لا كريم انجليز كنستعملوا فيها الترمومتر، يعني درجه الحراره خاصها توصلنا 85 درجه الحراره. بالنسبه لا ميثود سوبجيكتيف دونك كنستعملوا بار لا في بار لا توش. دونك تنقيسوا سباتيل كويسون على ناب. هنايا كنعرفوا دونك ملي كنقولوا نحصلوا على كويسون ناب كنعرفوا لا كريم انجليز ديالنا راها واجده. دونك مباشره كنديباراسيو في واحد لاباسين باش كنستوبيو لا ملتيبليكاسيون ديال لا تمبيراتور، وكنديروا لها كنزيدوا ليها الجيلاتين. دونك باش كنحصلوا على واحد لا كريم انجليز كولي بفوي الجيلاتين. فوالا. دونك ملي غنصاوبوا لا كريم انجليز ديالنا من بعد غادي نخلطوها مع كريم سيترون طون بور طون. ça veut dire la même quantité اللي عندي ديال لا كريم انجليز مع la même quantité ديال لا كريم سيترون، وكنزيدوها لا كريم بويتي بريسك اللي درنا ايترو كنديروا 700 غرام ديال لا كريم بويتي. دونك كيف ما كتشوفوا معنا هنايا لي جون دوف ديالنا لا بلونشيسمون ديالنا هي هذه ولات مزيانه. دونك غادي نشوفوا الحليب اللي ديجا حطيناه على ليبيليسيون. دونك غادي نحاولوا نكبوا الحليب ديالنا دائما وحنايا كنخلطوا. دونك هنايا لوبجيكتيف قلنا كنكبوا الربع جوست بور ايطوندر هاد لاباراي هادي. دونك باش كنطلقوا لاباراي ديالنا دائما وكان ايفيتيو لا كواغيلاسيون ديال لي زو. دونك كنيفيتيو ان البيض ما يتحرق ما يطيب ليناش. فوالا. دونك دوزو مباشرة كويسون على ناب. العافية تكون مهيلة. دونك كنميلونجيو سو فورم دو لا 8 كيف ما ديجا طرقنا لا كريم انجليز في الفيديو ديال بافاروا غوباني. دونك كنحركو سو فورم دو لا 8 القاع ديال لا كاسرول. دونك على ناب قلنا ملي تنديرو الصبع ديالنا وتيبقى لنا يعني لا طراز ديال الصبع ديالنا ما كتهبطش الدمعه، هاد لي جيكوم كلهم تيتحيدوا. دونك تسوي لنا واحد لا كريم انجليز اللي هي ثقيله واحد شويه خاطره. مباشره كيف ما قلنا كنديباراسيوها وكنزيدو فيه الجيلاتين. دونك خليوكم معنا بما جوجنا لا كريم انجليز ونرجعوا نشوفوا ان شاء الله لا تكنيك دو بريباراسيون. دونك لا كريم ديالنا كيف ما كتشوفوا تقالت شويه. دونك صفات لي زيكوم ما بقاوناش. دونك نشوفوا لا كويسون انا فوالا. دونك الصبع ديالنا كيف ما كتشوفوا بقى مطراسي. دونك لا كريم ديالنا انجليز واجده. نزيدوا لها لي فوي جيلاتين ديجا ترومبي ولا ديلاي في الماء بارد. دونك تنحاولوا نحركوها باش تذوب او ميم طون تنحاولوا نبردوا لا كريم انجليز ديالنا لو تام فاني. دونك فاني كريم ولا اون صوص اللي هي سخونه كنقولوا كنحركوها جوسكا لا فوديسمون ديالها. دونك سيروميي لا كريم جوسكا لا فوديسمون. من بعد غادي ندوزوها في الشينوا مباشره وغادي نخليوها
تبردنا في الثلاجه. دونك ندوزو مباشره نشوفوا لا كريم سيترون ديالنا اللي غنصاوبوها اليوم. غوسيت جديده، طريقه جديده، كريم سيترون اللي غنطيبوها في بان ماري ان شاء الله. ندوزو مباشره نشوفوا لا كريم سيترون فاصون بان ماري. دونك كريم سيترون اللي غادي نطيبوها ان شاء الله في بان ماري. دونك غادي نحتاجوا 200 غرام ديال الزبده، 250 غرام ديال جو دو سيترون، 300 غرام ديال سنيده سكر سمول، ونحتاجوا 8 ديال البيضات. دونك غادي نديروا جو دو سيترون مع الزبده اللي عندنا مع سكر سمول. دونك غادي نديرهم بان ماري وغنخليهم تنحركوا مره بيان سور جناب حتى كتذوب لنا الزبده. دونك لا فونت كومبليت ديالها. ابخي عاد كنزيدوا البيض شويه بشويه كيف ما درنا في لا كريم اونغليز، يعني الليكيد كنزيدوه على البيض وتنحركوا باش ما يطيبناش البيض، باش ما نطيحوش في لا كوغولاسيون ديال لي زو. ابخي كنرجعوا كلشي لاباسين وتنبقاو دائما كنحركوا في بان ماري. دونك حتى كتجمع لنا لا كريم سيترون ديالنا، وحتى هي نقدروا نكونتروليو لا كويسون ديالها بكويسون على ناب. دونك نديروا لاباري ديالنا فوالا في بان ماري. دونك تنحركوها وتنخليوها دونك حتى كتذوب الزبده، مره كنحركوا حتى كتذوب الزبده. خليكم معنا باش نشوفوا البقيه ديال لا غوزيت ان شاء الله. دونك من بعد ما ذابت الزبده غادي نشوفوا مباشره دونك الخليط ديالنا. بسم الله. كيف ما كتشوفوا دونك الخليط ديالنا هو هذا. دونك اباراي دونك متجانسه فوالا ديال جو سيترون كيف ما شفنا في الاول ديال الفيديو، جو سيترون سكر سمول زبده. دونك دابا غادي نزيدوا ليها دونك لاباراي ديال البيض. غنحاولوا ندخلوا ليها واحد شويه ديال الخليط اللي سخون اللي فيه جو سيترون وزبده وسنيده قبل. دونك خصنا نخلطوا لاباراي ديالنا ديال البيض، نرجعوها ان سول ماس. دونك دو بريفيرونس دونك نكبو غير شويه بشويه لان لاباراي بيان سور درجه الحراره ديالها مرتفعه بزاف. دونك الا كبيناها كلها تقدر طيب لينا البيض. دونك نقدروا نطيحوا في لا كواغيلاسيون دي زو. دونك هنا كنكبو شويه بشويه باش كنحاولوا لي زاباراي بجوج يتادابطوا لنا مع واحد لا طومبيراتور مويان. فوالا دونك الخليط ديالنا ساليناه. دونك غادي نرجعوا البان ماري دائما اون روميون. دونك دائما خصنا نحركوا حتى تقل لا كريم ديالنا. بيان سور كيف ما قلنا نقدروا نشوفوا لها لا كويسون ارناب حتى هي. دونك رجعوها البان ماري. بيان سور بان ماري ما خصوش يديباسي لنا 55 دوغري على حساب البيض. المرحله اللي غادي نزيدوا فيها البيض دونك خاصنا ما نحبسوش على التحرك باش ما يطيب ليناش البيض. دونك خليكم معنا حتى توجدنا لا كريم سيترون ديالنا ورجعوا نشوفوا الطريقه كيفاش غادي نمزجوا بين كريم سيترون وكريم اونغليز. دونك نشوفوا مباشره لا كريم ديالنا كيف ما كتشوفوا. دونك طيبنا في بان ماري 55 دوغري يعني 55 درجه الحراره. دونك كيف ما كتشوفوا لا كريم سيترون ديالنا عطاتنا واحد لا كونسيستونس دونك مزيانه على ناب. دونك غادي نديبراسيوها مباشره. دونك نديبراسيوها في واحد لاباسين. بيان سور خصنا نصفيوها وكنخليوها تبرد. تنديروا لها السلوفان و كونتاكت ديريكت مع لاباري دونك بور ايفيتي لا فورماسيون ديال لا كروت. ابخي ملي كتبرد لا كريم سيترون ديالنا وكذلك كتبردنا لا كريم اونغليز كندوزو ديريكتوم البوزاج كيف ما قلنا. تنديروا لو طون بور طون. قد لا كريم سيترون قد لا كريم اونغليز. عطينا مثال ايترو كنديروا فيها 700 غرام ديال لا كريم فوتي. دونك خليكم معنا تبردنا لا كريم سيترون ورجعوا نشوفوا البقيه ان شاء الله. دونك من بعد ما صابنا لا كريم سيترون ديالنا صابنا كريم اونغليز بيان سور بردو عبرنا 250 دو شاك كيف ما كتشوفوا هنايا. دونك هادو تنخلطوهم فوالا. من بعد غادي نمونطيو تقريبا 200 غرام ديال لا كريم فريش. دونك البسكوي برونيز ديالنا كيف ما كتشوفوا هذا قلنا في الاول ديال الفيديو باننا غادي يكون واحد البسكوي اللي هو ديجا برونيز ديجا دوينا عليه ماشي مره ماشي جوج. دونك غترجعوا غير لي فيديو يعني اللي قبل ان شاء الله غتلقاو لا غوسيت بطريقه التحضير. عندنا لو كروكون. دونك الجديد هو هذا لو كروكون هذا. دونك هنايا ذوبنا الشكلاط مع البخاليني وغادي نحتاجوا كذلك لي بايتي فيتين. دونك العلاقه اللي كتجمع بيناتهم باش تعقلوا عليها 1 2 3 يعني الكميه ديال الفيتين النص ديالها تنديروه الشكلاط والنص ديال الشكلاط تنديروه بخاليني. مثلا عندنا 300 غرام
150 غرام، في البخاليني 75 غرام. دونك ديجا الشكل ذوبناه على افونس مع البخاليني. دونك غير باش نربحوا الوقت غنزيدوا الفيتين ديالنا كله. فوالا. دونك الفيتو ديالنا كيف ما كتشوفوا واجد. نقدروا نزيدوا معاه لي زامون كونكاسين، نقدروا نزيدوا معاهم بيان سور طوريفي، يعني اللوز محمر بهذا الطريفات صغار مرصوات صغار. نقدروا نزيدوا معاه حتى شويه ديال الكركاع، يعني حتى هو مقطع بوتي دي. دونك خليكم معنا باش تشوفوا الطريقه كيفاش غادي نديروا واحد لاكوش تري فين على لا سيرفاس ديال البرونيس. فوالا. دونك ندوزو نديروا الكوش ديالنا كروكون اللي صاوبناها توتالور. دونك تنحاولوا ما امكن نبريسيو الكوش ديال الفيتين ديالنا فوق البسكوي برونيز. دو بريفيرونس بالنسبه للبسكوي برونيز يعني نحاولوا ما امكن ما نطيبوش يعني لا كويسون كومبليت ديالو. دونك نخليوه واحد شويه كيجي مويلو رائع. كذلك الفيتين دونك تنحاولوا نديروا واحد لاكوش ما تكونش تري فين وما تكونش عاوتاني ايبي، يعني ما تكونش غليظه بزاف وما تكونش رقيقه بزاف. تقريبا تكون قل من الفوليوم ديال البسكوي ان بو بري واحد شويه تقريبا. فوالا. دونك تمشوا بهذه الطريقه هذه او ميم طون. دونك نستغلوا الوقت ونطلعوا لا كريم فويتي ديالنا. من بعد المونتاج ديالها غادي نضيفوا ليها الخليط اللي درنا في الاول ديال لا كريم اونغليز مع لا كريم سيترون. دونك بيان سور كريم اونغليز كولي، دائما تنهضروا على اونترومي سيترونيل. فوالا. كيف ما كتشوفوا درنا الطبقه ديالنا دو بريفيرونس نخليوها في هواء طلق واحد ساعه حتى ساعتين ديال الماء كان باش تنشف مزيان لاكوش ديالنا ديال البخاليني والشكر الفيتين تشد راسها. سينو تندخلوها الثلاجه واحد 5 ديال الدقائق. دونك غادي ندخلوها الثلاجه 5 ديال الدقائق تشد راسها فيت في ونخرجوها باش نشوفوا المونتاج والديساج النهائي ان شاء الله. دونك بعد ما خلينا الطبقه ديالنا ديال الفيتين تبرد لا كريم فويتي ديالنا بريسك مونتي. دونك غادي نكبوا الخليط ديال لا كريم اونغليز مع لا كريم سيترون وما نخلوش لاباراي يدور بزاف سينو غادي تولنا لنا لوغو ديال السيترون يعني اللوطو ديالو طالع بزاف. دونك لوبجيكتيف عندنا هنا غير تخلطنا لاباراي. فوالا. فوالا. دونك ندوزو نعمرو الكاطو ديالنا. راه كيف ما كتشوفوا لاباراي سيترونيل واجده. بسم الله.
دونك الكاطو ديالنا واجد. نقدروا نخليوه بحال هكا، نقدروا نضربوه سوفاج، نقدروا نديروا له واحد الكلاصاج كلاصاج ميغوار اولا كلاصاج نوتر. دونك نخلوه يتكونجلا ونرجعوا نشوفوا الطريقه ديال التزيين. دونك بالنسبه للونترومي ديالنا اللي صبنا اليوم اونترومي سيترونيل هو هذا كيف ما كتشوفوا. دونك ديموليناه، درنا في لي بور واحد شويه ديال بودره كاكاو. نقدروا كذلك نصاوبوا لي شيبس ديال السيترون. دونك تنضربوا لي سيترون في طرونشوز، دونك اللي خصهم يكونوا تري فين، وكنبوشيوهم في واحد السيرو اتروم قد الماء قد السكر على 3 ديال المرات. يعني تنبوشيوهم حتى كيشربوا ديك الحلاوه، وكنصفيهم ونعاودوا نفس السيرو. دونك نفس العمليه 3 ديال المرات. ابخي كنكملوا لهم لا كويسون في الفور، دونك حتى كيولوا يعني دي شيبس نيت ديال الحامض. دونك لوطرومي ديالنا نعاودوا نذكروا اللي كيتكوننا بسكوي برونيز، ودرنا فيه اباري سيترونيل اللي جمعتنا بين اون كريم سيترون فاسون باماري كويسون ان ناب مع لا كريم اونغليز كولي. دونك بليس لا كريم فويتي. نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم، نتمنى ان الوصفه تكون يعني كانت خفيفه ديال عليكم، كانت سهله. دونك موعدنا الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.